حادث مدبر، حادث مدبر، سواء كان حدا اجى عمل عملية تفجير، او مثل ما ادعوا او ادعى البعض انه اجى طيران وقصف صاروخ وما شاكل. بالنسبة لهؤلاء لم يكن يعنيهم انه عرضي مدبر، صاروخ، طيران، حريق، المهم انه هيدا المخزن لحزب الله. طيب ليه؟ مشان يقولوا للشعب اللبناني، لأهل بيروت، لأهل ضواحي بيروت كلهم، الذي دمر بيوتكم وقتل أبناءكم وأعزاءكم ودمر ميناءكم وأرزاقكم وأملاككم وجرح فيكم الآلاف وأرعبكم وأرهبكم، هو حزب الله الذي يحمل المسؤولية. طبعا هذا في مستوى عالي جدا من الظلم، من التجني. ما بعرف هذا اسمه حرية تعبير عن الرأي مثلا، هاي اسمها حرية إعلامية؟ هذا بده نقاش. نحن باللحظة، يعني خلي احكي شوي عن المشاعر، يعني نحن جزء من المقتولين والمجروحين، نحن من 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 ناسنا، من حزبنا، من تنظيمنا في شهداء، من جمهورنا، من أنصارنا في شهداء وفي جرحى، لأنه هون كل الناس بتشتغل، عمال وسيارات وإلى آخره وإنقاذ وما شاكل. طيب نحن اللي أيضا مشاعرنا تجاه كل ناسنا، مش اتجاه حزبنا، تجاه كل الناس، مشاعر صادقة ومخلصة ومتأثرة جدا بما حصل. بنفس اللحظة اللي بدنا نعيش آلام الفاجعة بدنا نحمل آلام المظلومية. أنا بدي أعبر، هلا في ناس قالوا هذا ما بيستاهل الموضوع يا سيد توقف عنده، لا أنا مقتنع بدي أوقف عنده، لأنه هذا في مظلومية استثنائية، مثل ما الحادث استثنائي، في مظلومية استثنائية، إنه بعد لا في لا تحقيق ولا حدا عارفين شو في ولا شيء. بعض وسائل الإعلام، بعض محطات التلفزيونية المحلية والعربية من الصبح لهلا بعدها، يعني ما غيرت ولا بدلت. المخزن لحزب الله، صواريخ حزب الله، متفجرات حزب الله، النتوات لحزب الله، حزب الله، حزب الله، حزب الله، حزب الله. أصلا ما بتسمع شيء تاني ولا كأنه في شيء تاني. هذا طبعا تجني كبير جدا على كل. واستخدموا طريقة اكذب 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 حتى يصدقوك الناس، ويبدو في ناس نتيجة هول الفاجعة وهول المأساة وشدة الشغل على هذا الموضوع يمكن في ناس تأثروا، وإن كان نحن نراهن على وعي الناس عموما ومعرفتها حتى بمصداقية هذه المحطات اللي عندها تاريخ في الكذب والتضليل والاختراع والتزوير وقلب الحقائق. رغم أنه هذا الموضوع لا يستحق كما يقول بعضنا أن واحد يقف ويرد عليه، لكن معلش، حتى إذا في شريحة معينة ممكن أن تتأثر بهذه الادعاءات، ممكن حدا يطلع يقول طيب ما الحزب ما قال، ما نفى، ما علق، احتراما للعقول وللرأي العام. أنا أود أن أؤكد اليوم، أن أعلن وأؤكد نفيا قاطعا مطلقا حاسما جازما حازما أنه ما في شيء لإلنا بالمرفأ، لا في مخزن سلاح، ولا في مخزن صواريخ، ولا في صاروخ، ولا في بندقية، ولا في قنبلة، ولا في رصاصة، ولا في نترات، ما في شيء منه هذا على الإطلاق، لا مخزن ولا غير مخزن، لا حاليا ولا في الماضي ولا في السابق في الحاضر، أبدا ما في شيء منه على الإطلاق. وعلى كل حال بكره بيجي التحقيق وبيبين وبيثبت، لأنه هذا لا يخفى. إذا الانفجر بالمرفأ هو صواريخ أو ذخائر أو أسلحة أو شيء عسكري، هو يتبين من خلال التحقيق. والنترات معروف مين جابها وكيف اجت وكيف دخلت على البلد وكم سنة صار لها مخزنة هونيك، والتحقيق على كل حال ببين هذا الموضوع. ما محتاج أنا أكثر من هالنفي الموجز، لأنه بهمني أن لا يبنى على هذه الأكاذيب والافتراءات والتضليل الظالم، تضليل في ظلم كبير جدا لحزب الله والمقاومة في لبنان. طبعا في ناس راحوا على موجة.